السلام عليكم خواتاتي الحبيبات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ اموركم احوالكم صحة جيدة؟ نتمنىكم تكونوا كاملين بخير وعلى خير. فرحانة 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 وغتبان لكم من عيني البنات. الله يفرحكم يا ربي دنيا واخره يا ربي الحبيب. شكرا لكم بزاف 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 على التفاعل ديالكم في الفيديو اللي سبق. والله البنات شكرا لكم بزاف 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 بزاف، الهلا يخطيكم عليا. وشكرا، انا قلتها لكم زعما عادي spontané، طلبت منكم ان اي وحده شافت la vidéo انها تفرج فيه وانها تخلي لي like وتخلي لي تعليق، وداكشي كيدير تفاعل. الله يحفظكم، ونتمنى انكم حتى تبارطاجيو البنات. ما فيها بس انك تبارطاجي مع اختك ولا مع صاحبتك هكذا، غير باش نرون شوية الحركة، نرجع قناتي كيف ما كانت وصافي. الله يدير لي فيها الخير. كيف ما العادة نبداو حتى هاد la vidéo بالصلاة على الرسول. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله عليه افضل الصلاة والسلام. كيف ما العادة البنات دائما تنفتتحوا la vidéo ديالنا بهاد الدعيوه هادي. بغيت نقول لكم مبارك عواشركم، الله يدخلهم عليكم بالصحة وبالسلامه وباش ما كتمناو. اللي مريض الله يشافيه، اللي عنده والديه الله يخليهم ليه، اللي ماتوا ليه الله يرحمهم ويوسع عليهم. الله يعطيكم ما كتمناو، الله يعطيكم ما كتمناو. كنحسبكم خواتاتي وربي شهد عليا، الله يعطيكم ما كتمناو. انا نهار فاش درت اليوتيوب ولا les réseaux sociaux كان الغاية منهم انني نلقى مع من نتونس، حيت كنت في داري ما مولفاش انني نكون بوحديتي تنهضر مع الحيوط، راكم عارفين. المهم كنت في la cité، كنت المهم بزاف ديال الحوايج، يعني مولفه البنات، مولفه حياة اجتماعية شوية. المهم كنقول لكم المهم قويت عليكم بهذا المهم ولكن فرحانة، فرحتوني، الله يفرحكم دنيا واخره. اليوم البنات جبت لكم واحد الفكرة بغيت نناقشها معكم بالنسبة للناس اللي باغيين يديروا مشاريع، ولا الناس اللي باغيين يتحركوا، ولا الناس اللي ما كيعرفوش كيفاش يخدموا. المهم بغيتكم غير تستغلوا هاد la période هادي. من طبيعة الحال انا هذه فكرة غادي نبارطاجيها معكم، ولكن ما تنساوش الاساس. الاساس هو انه هاد الشهر هذا باش ما عطى الله راه غادي يفوت، باش ما عطى الله راه غادي يفوت. شوفوا تبارك الله دغيا 15 يوم طارت، اليوم 14 يوم في رمضان، دغيا غدا اليوم ليلة النص، غدا ما شاء الله غدا 15 تيجري. والله يا البنات الا تيجري، عاد كنا كنقولوا ها هو رمضان، ها رمضان طار فيه النص، غاد تغمضي عينيك تحليها تلقاي طار النص الاخر. يعني الغاية الاولى انه يخرج هذا الشهر هذا ويكون القلب ديالنا نقي ويكون تصفى ويكون سليم، ونسامحوا وندعيو ونديروا من الخير داكشي اللي قدرنا عليه، داكشي اللي تقدري عليه ديريه، باش ما شتي اللي ما لقاتش ما لقاتش ما لقاتش غيكون عندها غير هذا زوين، تكون الكلمة الطيبة، تدعي مع عباد الله. راه بزاف ديال الحويجات البنات تقدري تدخلي الفرحة على واحد الانسان غير بفمك، تقدري تواسي واحد الانسان غير بفمك، ما تعطيه لا فلوس لا حتى شي حاجة. يعني وهذا العامل هذا المعنوي راه كبير بزاف على الجانب المادي. والله القسم فلوس راه كيبقاو مادة، راه ماشي شي حاجة. فلوس راه كيديروا الطريق في البحر ومهمين في الحياة، وهما علاش عباد الله ولاو تيتجاراو، ولكن راه ماشي هما الاساس. هما علاش كنخدموا باش نلبيو الحاجيات ديالنا، ولكن الاساس هو داكشي اللي كيخرج عندك من الداخل، هو داك السلام الداخلي. وهذا السلام هذا كيفاش يمكن لك تحققيه؟ وهو بديك العلاقة الروحانية بينك وبين اللي خلقك. راه كل ما قديتي بينك وبين اللي خلقك، كل ما تقدت لك العلاقات بينك وبين الاخر، وكل ما تيسرات لك طريقك. صافي البنات الله يسهل عليكم. يعني انا بغيت نقول لكم شنو ديروا، ولكن هذا ما يشغلكمش على انكم تقربوا من الله، انكم تهزوا مصحف ديالكم، انكم تدبروا فيه. يكفي انك، انا ما كنقول لكمش تختموا القران، يكفي انك تقراي شي غير 3 السورات وتكوني تدبرتيهم وفهمتيهم. والله لا ولفتي هذاك راه البركة، الخير خير الدنيا وما فيها. انك تولفي انك كل نهار عندك واحد الورد يومي، واخا يخرج رمضان نواظبوا عليه ونجاهدوا الانفس ديالنا. راه حتى انا وحده منكم، حتى انا البنات راه تنقرا القران من رمضان لرمضان، كنقرا هكذا مرة فسميتو، يعني خصني 10 ايام ديال الحجة ولا هذا. راه حتى انا راه بحالي بحالكم، راه ماشي انا مالك، راه حتى انا كنغلط، حتى انا ماشي مالك. هادشي بغيت نقول لكم، الله يتجوز علينا وصافي. حتى انا راه متبرجة، حتى انا تندير ماكياج، حتى انا راه هذا فولار ماشي شرعي، راه بزاف ديال الحاجات. حتى انا البنات راني كنت كنلبس لباس عادي. المهم الله يتجوز علينا والله يهدينا لما يحب ويرضى. هادشي اللي بغيت نقول لكم اليوم ان شاء الله. بغيت نقول لكم البنات استغلوا هاد 15 يوم ديال العواشر، استغلوا انكم تخدموا في حويجات ديال الوليدات الصغار، استغلوا انكم تخدموا في جليلبات، استغلوا انكم تخدموا في بيجامات، استغلوا انكم تخدموا في قفيطنات. هادشي هو اللي كيتمشى في هاد 15 يوم هادي. بين قوسين كنقول غير هاد 15 يوم هادي، حيت هاد الوقيته هادي كاين بزاف ديال الناس اللي ما كيقدروش يخرجوا باش ياخذوا الخاصيات ديالهم ولا باش ياخذوا المتطلبات ديالهم، داكشي اللي خاصهم ما كيلقاوش كيفاش. والناس اللي كتخرج من يدها الشهد، خدمي حليوات، خدمي خدمي حليوات. دابا تبارك الله جاي العيد، حاولوا تستغلوا هذه الفرصه. راه كاين بزاف ديال الناس اللي كيكثر عليهم الطلب، اللي déjà كيكونوا معروفين، كتقول لك صافي ما باقيش تشد من عندك دابا، صافي كتقول لك لا اختي انا عندي يا ربي غير نوفي هادشي اللي شديت دابا، الله يجعل البركه. هنايا فين خاصك تكوني انت ذكية ونوضي خدمي على راسك، ما فيها باس. 500 درهم غادي تجيبي بها داكشي على قياسك، جيبي بها صبيبطات، جيبي بها هكذا سويكات، جيبي بها شي قفيطه، بيجامات. البيجامات دابا كياخذوهم الناس، راكم عارفين العواشر كاينه اللي عندها ضروري تاخذ بيجامه، كاينه اللي ما تخيطش الجلابه خصها تاخذ بيجامه نقية نهار العيد، كاينه اللي ما عندها ما دير بالجلابه ولا بالبيجامه، خصها قفيطين نهار العيد، كيجيو عندها نسابها، كيجيو عندها العائلة هذا. كاين اللي ما عندها ما دير لا بالقفطان لا بالجلابه نهار العيد، كتكوكط، هي خصها تمشي عند الناس، يعني خصها جليليبتها هكذا باش تمشي، باش تحس براسها جديده. حويجات لوليداتنا، شحال من وحده فينا كتسمح في راسها على ود وليداتها، كتقول لا خصني ناخذ لهم. وهذا العمل البنات اش غنقول لكم، راه الشياط والله القسم، اميره فاقت، راه الشياط هذا العام هذا كاين الغلا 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 الغلا. اش غنقول لكم، راه البيسه ما كاين غير 450 درهم، 420 درهم، 500 درهم وانتي غاده. هادشي ما كنهضروش على الصباطه، كنهضر غير على الحوايج. هاد العام vraiment راه بزاف. العام اللي فات والله الا خديت لولدي البيسه 300 و 320 ولا 330 درهم، البيسه فنه قسما بالله العلي العظيم الا فنه. اللي شافها كيقول لي عافاك منين خديتي له البيسه، اللي شافها كيقول لي منين خديتي له البيسه. يعني هاد العام راه غير الله يرحمنا والله يتجاوز علينا والله يعطيهم لينا في يدنا، ما تعطيهمش لنا في قلبنا. حيت شحال من واحد راه عنده الفلوس دايرهم في قلبه، ما كيقدرش يخرج وما كيقدرش يستمتع بهم، والفلوس راه ما كتبقاش عندهم القيمة مع مرور الوقت. شحال من واحد عنده في يديه راه ربي غني. هادشي اللي بغيت نقول لكم البنات في هذا la vidéo. اللي بغات تخدم تنوض تشمر على راسها وتمشي تقلب، راه في اي مدينة كاينين الجماله. التليجرام البنات راه كيكونوا فيه اثمنه ديال التقسيط ولا اثمنه ديال جملة ثانيه، يعني ديال الا بغيتي تقسمي الربح مع شي وحده، حيت انا دايرة واحد ال groupe فيه جملة ثانيه، ولكن بحال الا بغيتي تنقسم الربح انا والبنت الاخرى، فهمتيني؟ يعني ماشي جمله، حيت انا براسي الا بغيت الجملة خاصني نوض ونلبس السبرديله ونمشي نقعط عليها ونمشي نقلب عليها ونجيب الجمله. اما هكذا حنا غير كنلهيو الوقت وكندوزو الوقت وصافي، حيت ما غاديش نقدر نمشي للسوق ديال الجملة بحكم انني عندي وليداتي صغار، ماشي motorisée، بزاف ديال الحويجات. هادشي بغيت نقول لكم، ما عمركم ما ديروا شي حاجة عائق، بداو توكلي على الله وشوفي المردود شنو غادي يعطيك. راه ما يمكنش تخدمي وما تاخدي والو. شتي الا ربحتي غير 50 درهم والله حتى خير وبركه، الا ربحتي 100 درهم خير وبركه، وكل حاجة غادي توريك حاجة اخرى، والتجارب هما اللي غادي يعلموك. وما عمرك تقارني راسك بالناس الاخرين، دائما خدمي على راسك وطلبي الله على راسك، وربي غادي يسخر لك ويسخر لكاع الناس. راه ربي اللي كيرزق ماشي انا ولا شي حد اخر. ودابا البنات صافي هنايا قلت لكم الفكرة اللي بغيت نقول لكم. اجي نوريكم stock اللي عندي، شي حاجة disponible، كنتسنى السلعة تخرج ليا من الديوانه، يا ربي تخرج ليا السلعة ان شاء الله بخير وعلى خير، شي حاجة زوينه. مهم ماشي شي حاجة كثيره، حتى توصل ان شاء الله نبارطاجيها معكم. وكي باقي عندي شي حاجة في stock اجي نبارطاجيها معكم ونوريكم شنو اللي كاين عندي في stock في هذا la vidéo. حتى الفيديو غدا ان شاء الله غادي نبارطاجي معكم واحد السيدة اللي صراحة الله تعطلت عليها، ولكن ماشي مشكل، غادي نبارطاجيها معكم غدا ان شاء الله. مرحبا بكم كاملين. البنات انا مشيت جبت داكشي باش نوريه لكم، نوريكم كل حاجة بوحديتها. اول حاجة غنبارطاجي معكم هاد l'ensemble هذا. شوفوا البنات كيفاش كيجي هاد l'ensemble، شوفوا لي ديدات هادي البنات. هاد l'ensemble هذا اللي عندي هنايا راه ديال كريب، هذا يمكن راه كريب ديال المحجبات، فيه la ceinture هنا، تقدروا ديروا هاد الحزام كيف ما تقدروش ديروه. ومن هنا البنات راه كيجيب الصديفات، شفتوا فيها هاد اللعيبة هادي هكا مدرقه. هادي la taille XL، شوفوا كيفاش ال détail ديالها من هنا، نتوما شوفوا الظهر ديالها غزاله. هاد اللبسه البنات المحجبات دابا العيد اللي بغات شي لبسه هادي راه زوينة البنات، وبقات عندي غير وحده راه ال taille ديالها XL. شوفوا السريويل ديالها كيفاش كيجي، هانتوما شوفوا كيجي classe السريويل ديالها، فيه الجويبات. والثوب البنات راه بارد، la couleur ديالها هذا راه ال bleu، هذا راه داك الشويبه ديال الوليدات. هانتوما شفتوا كاينه البنات هاد l'ensemble هادي كيف ما قلت لكم XL. كاينه هاد l'ensemble هادي كتجي هادي standard، نتوما شفتوها كتجي standard. شوفوا لي ديدات ديالها. نوريكم دابا السريويل. هانتوما البنات ها السريويل ديالها. هذه البنات راه la taille M، راه واخا تشوفوا هذا كبير هذا راه يلبس حتى ال XL، ولكن السريويل هانتوما راه la taille M، واصلا كتجي يعني راه دابا la tendance تلبسي الحاجة واسعة standard. هانتوما السروال راه يلبس ال M ديال دابا، هادو ما باردين ما سخانين ياكو. بالنسبة للجليبات البنات باقي عندي جوج حبات promotion. هاد الجليبات الثوب ديالهم فوده فنين، هادو البنات راه promotion حتى هي، هادي راه ال XL. هانتوما شوفوا كاين هاد ال bleu marine هذا، نتوما البنات كاين هاد ال bleu marine هذا ياك، وكاين هاد la couleur هادي. اللي intéressé انا غنخلي لكم النمرة هنايا ديال الواتساب، صيفطوا ليا في الواتساب وديك الساعة نصور لكم ونشدوا العبار وكلشي. هاد la couleur هادي حتى هي البنات راه ال XL. المهم باش ما يجينيش الفيديو هكذا طويل بزاف بزاف. كاين عندي البنات هاد الكسيوه هادي راه XL، تلبس ال double XL. ها نتوما ها هي غيال ديالها، الا بغيتوها ديك الساعة نصورها لكم. هكذا كتجي، هكذا كسيوه كتجي ديال القطن، حيت راكم عارفين ما كاينش الوقت. كاينه البنات هاد البيجامه vraiment اللي كتحمق، هاد البيجامه كتسطي هادي. شوفوا هادي promotion satin حريري، شي عروسه شي نفسه شي وحده اللي باغا تهلا في راسها. ها نتوما شوفوا هادي البنات اللي عندي انايا راه سمول، راه تلبس ال M L. انا كنلبس ال M وجاتني شوية وافيه، وجاني ال peignoir طويل. ها نتوما شوفوا غزاله. عرفتي البنات الثوب ديال هادي كيحمق، وحق الله الا كيحمق. هذا كاين الفوق ديالو، شوفوا الثمن راه solde عندي انا 3 pièces راه 14 اورو غير هاد la chemise. انا نوريكم دابا السريويل ديالها، شوفوا السروال كيفاش كيجي. هانتوما عريض من التحت، هاتي غزاله غزاله. شوفوا الثوب، شوفوا عرفتي هادي واعرة واعرة، الصيف فنه. شوفوا هادي البنات كتحمق، هادي راها كتحمق كتحمق. عرفتي شي عروسه ولا شي نفسه والله تا خطيرة، انا حمقتني قسما بالله الا حمقتني. وها نتوما السروال تا هو بوحديتو 14 اورو. وكاين ال peignoir ديالها، ها نتوما شوفوا ال peignoir طويل، ال peignoir البنات طويل. شوفوا الحزام ديالو بعدا، شوفوا على حلاوة، شوفوا غير الحزام كيفاش مخدوم. ها نتوما وفيه هنايا هاد الحزيم الصغيور باش كيتعقد. شوفوا نتوما هانتي هكذا جا عندك شي حد على غفلة ترميه من الفوق، vraiment غزال. شتو راه جاني انايا وافي داكشي علاش، يعني مولات اللي كتلبس ال M L غادي يجيها خطير. شوف غزال غزال والله البنات يتفن، وطويل راه طويل، راه فايت الركبة، راه طويل ماشي راه طويل مستور، راه ما عنديش كيفاش زعما نقز، راه طويل. نشوف ها نتوما البنات راه طويل، راه vraiment طويل طويل، ها راه طويل زعما بالنسبة لل peignoir راه طويل غزال، la qualité ديالها واعرة. وانا زعما اقسم لكن انكم ما غاديش تلقاوها بهذا الثمن اللي دايرة لها. وكاينه غير بياسه وحده البنات la taille S، كاينه غير بياسه وحده. وكيف ما قلت لكم السمول راه تلبس ال medium وال large. كاينه عندي هاد البيجامه هادي البنات باقا ال double XL، اللي خو هذا بدوب ولا راجل هذا بدوب، راه باقي عندي هاد البيجامه هادي ديال المبره رقيقه هكا في ال vert double XL. وكاينه عندي هاد البيجامه هادي ديال Primark حتى هي باقا عندي البنات غير وحيده. ها نتوما شوفوا السروال ديالها gris والفوقي ها كيفاش كيجي، la taille M هادي راه تلبس ال large. شفتوها هادي راه تلبس ال large. شنو اخر كاين؟ نوريكم دابا les packs شنو كاين في les packs. اول حاجة كاين هاد le pack هذا ديال Marc Jacobs. كيجي فيه ثلاثة ديال les parfums، فيهم 25 ml. هما هاد القريعات هادو كيجيو فيهم ثلاثه، فيهم 25 مليلتر ديال الريحه. هذا disponible. هذا البنات ماشي original ولكن top qualité، ياك. كاين باقي عندي هاد les crayons ديال Essence beige، هادو فنين البنات، انا نسواتشيه ليكم، شوفوا واعر. باقي عندي البنات هادو غير بجوج، Essence original، دايرين 25 درهم الواحد. كاين هاد ال coffret هذا، انا نخلي لكم فوطو هنايا في الجنب تشوفوا شنو كيجيو فيه. بارفان فيها 45 ملي و gel douche و crème corporelle lotion. ها نتوما شوفوا ال coffret كيفاش كيجي، اللي بغات تعطيه cadeau هكذا لبنتها ولا لماماها ولا لراسها ولا. المهم هذا البنات راه باقي عندي غير جوج disponibles. كاين هاد le coffret بنتي فقط، كاين هاد le coffret هذا اللي فيه الكريم ديال الشعر او مشيطه ديال سيليكون. كاين هاد le parfum هذا، كتجي coffret هكا فيه parfum، gel douche و miniature حتى هو. كاين شنو اخر؟ كاينه هاد الماليطه البنات اللي كتجي عامره، كتجي بحال هكا. انا نخلي لكم التصويره ديالها هنايا حيت غادي نحلها لكم، ولكن غيكون هادشي كامل مقلوب، خصني نجلس نقادو وما كاينش الوقت. ها نتوما البنات شو راه كتجي عامره، خصني غير نقاد لها هاد les produits هادو. انا نحط لكم فوطو هنايا باش تشوفوها، راه كتجي عامره. كاين عندي هاد le coffret هذا ديال Révolution original البنات، هذا كيجي فيه جوج ديال les palettes، les faux cils، rouge à lèvres و gloss. تا هو انا نخلي لكم فوطو هنايا باش تشوفوا شنو كيجي فيه. كاينين عندي البنات هاد les gommages ديال سبا بنتي فقط، 500 غرام، نص كيلو. شفتوا؟ كاينين عندي البنات جوج. اعتذر، اللي عنده الوليدات الله يخليهم ليه ما يخليوك ديري حتى حاجه. المهم كاين هذا ال produit البنات هذا ديال الطواليت، كيخلي ريحه زوينة في الطواليت. كاين ال peeling ديال The Ordinary، راه original، باقي عندي غير جوج بياسات. ها نتوما البنات راه عندي هذا باقي فيه جوج بياسات. المهم كنكمل لكم دغيا vite fait باش نمشي. كاين هذا gel nettoyant وهذا الجيل ديال الصبار، نفس la marque بيتيس، شفتوه. كاين عمران كيسكت اختو. كاين الايلاينر ديال NYX original. كاينه نارسيسو 50%، 50 مليلتر، ويلي على في المية، ما تديوش عليا انا مزاوده، 50 مليلتر حتى هي راها disponible البنات. كاينين باقي عندي بيجامات ديال البيتات صغار ولكن غنخليهم ان شاء الله حتى الفيديو الجاي. وكاينه البنات هاد la valise ديال 10 كيلو، باقي عندي وحيده هكذا في البوردو في ميمر، شوفوا باقي عندي وحيده disponible كتهز 10 كيلو. donc صافي هادشي اللي كاين البنات. نمشي نشوف هذيك الفلوسه مالها كتبكي، وصافي راه ود العصر، نمشيو نوجدوا الفطور ديالنا. كنقول لكم بصحة فطوركم، ونتمنى انكم تفاعلوا حتى مع هذا الفيديو هذا، واللي خصها شي حاجة مرحبا، ماشي غادي نخليها لكم هنايا. الله يجيبنا في الصواب، والله يلاقينا على طاعة الله ورسول الله. عواشركم مبروكه، bye bye.